العجينة كثير رقيقه، بتنعمل هون بالمكنه وبتبلش تقطع من مرحلة لمرحلة لمرحلة، بينحطوا شقف ورا شقف، الزيت كثير، بتتقصقص، وبعدين بيروحوا الصواني على المرحلة الثانية. اللي اكلناها امبارح تقريبا فيها ما بعرف 10 او 15 layer، وحده فوق الثانية، كثير فيها زيت. اول ما تنطبخ رح تبلش تقرش، بتنفخ شوي. هلا بنشوف وين بيحشوها وبشو، بنكفي على المرحلة الثانية. في ناعم في خشن، الخشن بينسلق بهول الطناجر كتير كبار، بيرجع بينحط على الناعم، بيناتهم بينحط او جبنه او شيء ثاني. ناطرينا تنطبخ شيء special ما بيعملوا كل يوم، 1 to 1 على الطاولة جوا. هيك نفوت نشوفه. مثل ما شفنا العجينة الرقيقة يلي شفناها جوا بالاوضه، يلي هن layers خفاف خفاف مع زيت عليهم، تظهر لبرا، بيرجع بينحط عليها عجينه سميكة اللي انسلقت شوي، دقتها هلا قبل شوي، شوي مثل حلاوة الجبن بس بلا سكر ابدا، يعني مثل الباستا اللي منا al dente و cooked منيح، هي عجينه. بعدين بنحط عليها جبنه، بنحط عليها بسطرمه، بعتقد رح يزيد عليها او لحمه او زيتون او بوحده ثانية. هيك بنكون عم نخترع، ما بعرف اذا فينا نسميها البيتزا التركيه، ما بعرف اذا فينا نسميها البقلاوه ال savory اللي بلا سكر. وبرجع بقول دقتها امبارح على الترام، ومن اطيب الاشياء اللي اكلتهم بكل سفرات اللي عملتهم بتركيا، وكثير مبسوط انا عم شوف كيف بينعملوا، كله على الايد، كله handmade، شغله شغله وحده وحده. تخلص شكلها هيك مثل البيتزا fresh، بتضاين 3 ايام، deep freeze minus 40 بتضاين 6 اشهر. انا فكرت انه بتنطبخ بالفرن، طلعت بتنطبخ مثل الكنافه اللي عنا، يعني على نار. اللي ما بيعرف الكنافه بتنطبخ على ميلتين، بتنطبخ من تحت بترجع بتنبرم. هون زيت الشيء رح تنطبخ على 15 دقيقة، أول ما تستوي من تحت رح يرجع يبرمها، فاللي بتشوفوه من فوق اللي كتير حلو كتير محمص هو القلب من بعد ما تتحمص. فرح نشوفها هون على نار، هو شخصيا عم يعملنا إياها. 15 دقيقة بنبرمها، بنرجع بناكلها، جبنة مغاغطة كتير طيبة وريحتها بلشت تطلع بالمحل. Yok, sucukları getirmedim. Pastırmanın kilosu. Kavurma, He? Pastırma. بسطرمه وجبنه، مثل ما كنا عم نقول في اكثر من 12 layer، من الخشنة للناعمه، العجينة المضبوطه، الجبنة اللي عم تمغط كثير سخنة. It's a full complete meal. جبنتها روعه، عجينتها عظيمة، ريحتها ريحه البسطرمه رائعة، فعلا رائعة، ما بينقال عنها شيء ابدا ابدا ابدا. I love it. وبعد في flavor تانيين excellent، 10 على 10. مش عم بلاقي الكلمات، يعني ما بعرف اذا عم تفهموا قديش ما عم بلاقي الكلمات. الجبنة مع اللحمة مع بهارات اللحمة مع قرش اللي برا، كانكم عم تاكلوا كرواسون fine dining، كانكم عم تاكلوا ميلفاي بس بدل ما يحطوا له سكر بحطوا له جوا جبنه. It's unbelievable. اكلت شقفتين قبل، شقفتين هلا، وما عم بقدر وقف. Amazing amazing amazing. بعد ما شفت شوكولا ابدا، هي اول مرة. Unbelievable. Unbelievable. تحرز المشوار لهون من وين ما كان كنتوا بالعالم. Unbelievable.